السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا معانا النهاردة ان شاء الله طريقة عمل الجيب للبلطو. جيبين بيبقوا للامام كده في البلطو، وله غطاء على الجيب، يعني فيه الجيب هيبقى داخلي، وله غطاء اللي هو اللي بيبقى برواز زي مستطيل كده. انا معايا هنا القطعتين البطانة بتوع الجيب، والقطعة اللي هي اللي طبقتها على 2 دي هيبقى هي الغطاء اللي على الجيب او الشكل بتاع الجيب من بره. بنعمل مقاس القطعة اللي هي اللي في ايدي دي، بتبقى 15 سنتي، 15 في 18. يعني انا بقيس كده دلوقتي، بعلم 15 سنتي، هي كانت زيادة شوية، انا عايزاها 15 في 18 على طبقتين، يعني هي كده عطياني 9 سنتي على الطبقتين، ولكن الطول 15 اللي هو هيبقى عرض الجيب ديت. بنقصها كده، وعند التقفيل بتتقفل على المقلوب وبعدين تتعدل ويتدار عليها، هتبقى بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين الجيب اللي اتعمل. والقطعتين دول اللي هما البطانة، واحدة من نفس الخامة بتاعة البلطو، المقاس بتاعهم 18 20 في 22، اللي هما القطعتين اللي من نفس خامة البلطو والبطانة. بننزل هنا 45 عشان نعمل العلامة، 45 سنت عشان نعمل علامة الجيب أو الرسمة بتاعة الجيب. بتنزلي من عند خياطة الكتف. هنا الجيب بتاعنا بيبقى 2 سنتي عرضه، في الطول 15 سنتي. يعني بتقيسي بعد ما بتنزلي من الكتف 45 سنتي، بتحط نقطة أو علامة، بتكملي بيها تعملي 15 سنتي اللي هو عرض الجيب، والفتحة بتاعت الجيب بتبقى 2 سنتي، بتعملي لها زاوية كده مستطيل 2 سنتي، بتعلميهم على 15 سنتي، يعني 15 تحت 15 فوق و2 سنتي اللي هو العرض بتاع الجيب. بنطلع فيهم زاويتين كده زي المثلث في الجيب. المثلث ده بنعمل فيه مثلثين بيبقوا في الزاويتين كده، بتقسمي العلامة بتاعت الجيب، يعني زي سنتي يمين وسنتي شمال، بتفتحي الجيب بالمقص، وانت بتقص الشريط او المستطيل ده علشان تفتحيه لرسمة الجيب، بتيجي قبل النهاية بسنت كده، وبتدخلي على الزاويتين يمين وشمال علشان يطلع معاكي مثلث صغير ده. المثلث ده هو اللي بيثبت لك الجيب مع البطان في التقفيل. يعني هوريلكم المثلث ده بيطلع من القصة علشان بتثبتي بيه زاويتين الجيب، وهوريهولكم في التقفيل. كده احنا عملنا الجيب 2 سنتي زي ما قلتلكم، في طول المستطيل كام 15 سنتي. هناخد البطانة ونروح عند مكنة التقفيل. دي القطعة اللي احنا هنعمل بيها الغطاء بتاع الجيب، هي كده 15 سنتي كده، ودي 18. انا هعكسها لان هي كده هتبقى غلط. ده كده 9 سنتي على طبقتين، والطول بتاعها هيبقى 15 كده، هي صح. المقاس بتاعنا هنقفل على كده. بقفل القطعة اللي انا قسمها على طبقتين دي، بقفلها من الجنبين، بنقفلها كده على المقلوب، يعني الوش الجو. بعد ما بقفلها بعدلها وبدور عليها تاني، تعمل برواز كده عليها. كده احنا هنعدل القماشة بتاعتنا بعد ما تقفل عليها من الجنبين. بنتأكد من المقاس بتاعنا على الجيب، لان القطعة دي المفروض ان هي هتدخل جوه المستطيل اللي انا شقاه او فتحه. هنا بندور عليها كلها
لان لما بتتركب في الجيب ما بتعرفيش تدوري عليها حلو، هي كده تتحكمي فيها وهي في ايدك عن ما تدوري عليها وهي في التقفيل بعد ما تتقفل يعني. معانا القطعتين اللي هما البطانة بتاعة الجيب زي ما قلت لكم هتبقى 20 في 22 اللي هيتقفلوا مع دي كده اتظبطت معانا خلاص. بنجيب القطعة اللي هي من نفس خامة البلطو، بتبقى هي اللي محطوطة مع الغطاء بتاع الجيب ده، لكن اللي هي البطانة بتبقى لجوه عشان ما تبانش يعني. دي احنا بنحطها هي اللي فوق كده زي ما انتوا شايفين على غطاء الجيب، عشان لما بنعدلها وتيجي تفتحي الجيب بتبقى هي اللي في الواجهة، يعني زي المراية كده هي اللي بتبقى في الوش. لكن البطانة الخفيفة دي بتبقى هي المدارية يعني ما بتبقاش باين. هنا انا بحط الطبقة بتاعة البطانة فوق الغطاء بتاع الجيب، وبنحط على المقاس المستطيل اللي احنا شقينه، بتثبتيهم كده على المقاس بتاع الجيب بالظبط. لو في معاكي اي حاجة تعلمي بيها، انا بعلم كده من اول الزاوية بتاعة الشق على حرف الفتحة، على الحرف كده ما تطلعيش منها. لو زودت عن الزوايا بتاعة الجيب دي هتيجي تعدلي الجيب هتلاقيه لامم او مكشكش معاكي مش مظبوط. فانت بتعمليها على اول الفتحة او اول الشق اللي احنا شقينه مثلث ده، بنمشي عليها كده لما لاخر الفتح بتاع الجيب. وانا هوريلكوا هي ازاي لو انت زودتي حتى غرزتين بتكشكش معاكي في الجيب. دي كده مظبوطة. هنعمل الجنب بتاع البطانة التاني قبلها. دي انا عملتها طبقتين لان القماشة بتاعتها ضعيفة خالص، فلو اتخيطت هتتبهدل بسرعة، فعشان كده انا عملتها طبقتين. لكن هي لو القماشة حلوة بتعملها طبقة واحدة. انا مقفلاهم على السرفلة عشان زي ما قلت لكم القماشة جت ضعيفة. اهي من عند اول الشق، وهنا برضو نهاية او اول الشق من الجنب التاني، وبتثبتي بيه بس. على فكرة احنا بندخل زي سنتي يا جماعة، ما بتخيطيش على ممكن تعمليها وتيجي معاكي غلطة. الجيب لو انت مشيت على حرف المثلث اللي احنا عاملينه ده، حرف القماشة يعني هي فيها زي لسانين كده بيقلبوا معاكي، لو انت مشيت على الحرف كده هتيجي تعدلي الجيب هتلاقي فيه الشق اللي احنا عاملينه القطع، الشقين اللي احنا عاملينه مطلعين منهم مثلث هتلاقي فيه حتة مفتوحة معاكي، مش هتيجي معاكي خالص، مش هتتظبط. لازم تدخلي جوه سنتي، يعني بتجيبي من اول الفتح بتاخدي الحتتين اللي هما بيقلبوا معاكي دول هوريهم لك. يعني انتوا شايفيني كده انا داخله بالخياطه زي سنتي لجوه، مش اخده حرف القماش، لا داخله سنتي علشان يوازي او يساوي الفتح. كده بنعدل الجيب. هوريلكوا شوفوا بقى هي في هنا اهي يعني زي سنتي بس او حاجه، اقل من سنتي، لا هي غرزة بس معلقة، فبتخلي الجيب ما يتعدلش معاكي وانت بتعدليه لتحت. وفي الجنب التاني برضو اهي، انا مرضتش اقصها، سبت الفيديو زي ما هو علشان تشوفوه. اهي هنا البطانة بارزة معانا كده اللي بره، ليه؟ علشان انا يعني الابرة علقت او عملت غرزة واحدة كمان زيادة عن المثلث عن الشق، فدي بتشد البطانة معانا ما بتبقاش مرتاحة في الجيب. لازم تبقى على الحرف بالظبط لغاية ان انت تحسي لما تدخلي البطانة بتاعة الجيب لجوه تلاقي القماشة معاكي مفرودة او مرتاحة مفيش فيها شدة، كده يبقى الجيب مظبوط. ده المثلث اللي انا بقولكوا عليه بنطلعه
من المستطيل، مثلثين من يمين وشمال، بيطلع الزاوية بتاعة المثلث دي كده، بتخرجيه لبره وبتدوسي عليه مع البطانة بتاعة الجي. دي بتمسك لك زاويتين او المستطيل من الجنبين في البطانة. اللسان اللي احنا بنطلعه او المثلث اللي بنطلعه من شق المستطيل بتاع الجيب او الفتح بتاع الجيب، ده بتثبتيه من الجنبين. انا هلف الجنب التاني في البلطو، دولت اللي بيثبتوا اهو. انا خرجته هنا لبره وبنثبته مع البطانة بتاعة الجيب اللي جوه. دول بيثبتوا الجيب وبيظبطوه معاكي لما بتعدلي الجيب بتلاقيه متساوي معاكي ومظبوط. هوريلك في الشكل بعد ما اتعمل. خلاص هو كده ظبط معانا البرواز بتاع الجيب. بنفرد البطانة بتاعتنا بس عشان لو هي مش معدولة، وبتشديها من تحت لان هي البطانة علشان انا عملتها طبقتين، فبتحس ان هي بتخرج لبره من الجيب، واقفة القماشة بتاعتها رغم ان هي ضعيفة بس هشة. كده بندور على الجيب من فوق، لو دورت عليه من تحت يبقى كده قفلت الجيب. بندور عليه من الجنبين، من الجنب كده ورايح لفوق الغطاء ولافف للجنب التاني عشان تثبتي على الجنبين دول ما يفكوش منك بسرعة في فتحة الجيب او الاستعمال. كده انا بثبت على الزاوية، وهنطلع من على الغطاء بتاع الجيب زي سنت كده، بنعمل له تثبيت مع شكل برواز كده بيمشي مع البرواز اللي احنا عاملينه في الغطاء الجيب قبل التقفيل. سنت بس كده بندور عليه ونيجي للجنب التاني، ده بيثبت لك الجيب. على فكرة البلطو اللي معايا ده انا عملت فيه فيديو تاني ان شاء الله هنزله، طريقة عمل الازرار اللي هي الكبس، هينزل ورا الفيديو ده على طول ان شاء الله. وعمل الأكمام بالبطانة، يعني لو حد حابب يشوف ازاي انا عملت الكم بتاع البلطو بالبطانة بتاعته، عملتها ازاي الطريقة، وحطيت عليه الأزرار اللي هي الكبس ببرواز كده من على الكتف او خط خياطة. لو حابين تشوفوا الفيديو ان شاء الله هنزله بعد ده. بعد ما بتثبتي كده الزاويتين بتدخلي يعني زي غرزة بس في الجيب من تحت من الجنبين. لكن لو مشيت على طول في الجيب كده يبقى انا قفلت الجيب. لا، انا بشيل الدواسة برفعها خالص فوق اهي، بعدين بحط الدواسة تاني، بثبت الزاوية بس، الزاوية اللي هي في الجنبين. بعد كده البلطو خلاص بيطبع بالمكوة. البطانة اللي هي الهشة من بره دي بتطلع بتطبع معانا بالمكوة، بيطبع معانا الجيب. خلاص ما عادتش هتخرج بره لما بتطبع بالمكوة. كده انا بدور على الجيب بقى من تحت، بقفل الجيب بتاعي من الزاويتين كده او الدورانة كلها. الزيادات بنشيلها على الاوفر عادي، في زيادات معانا دي بنشيلها على الاوفر. وبعد كده هوريلكوا شكل الجيب ان شاء الله، ويا رب تكونوا استفدتم. وهنزل لكم ان شاء الله الفيديو التاني او الجزء التاني بتاع تركيب الاكمام بالبطانة بالازرار اللي هي الكبس. ده شكله، يا رب تكونوا استفدتم، وان شاء الله معنا تفصيلات جديدة. معكم ام انس للخياطة والتفصيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.